عسلامة، مرحبا بكم، رمضانكم مبروك ان شاء الله. الفيديو هذايا للناس اللي تلوج على خدمه، للناس اللي عيات وهي ت postuler، للناس اللي شهايدها بياضت من ال copier-coller، مش من ال copier-coller، من الفوتوكوبي. واليوم جاب حذايا محمد امين من سوسة باش يحكينا على startup نتاعو. فرحان ياسر اللي هو بحذايا، خاطر قعد يحكي لي على l'expérience نتاعو، كيفاش هو كان يلوج على خدمة وحس ال processus نتاع تلويج الخدمة هذايا compliqué وصعيب ويلزم يتعدى برشا des plateformes، فيهم توانسه، فيهم ماهمش توانسه، فيهم اللي بداو payant. قال علاش ما نعملش plateforme تسهل على التوانسة انهم يعملوا recrutement؟ وجاب برشا افكار جدد. الافكار باش نحكيو عليهم، انا عجبوني برشا الافكار اللي جبتهم في ال processus de recrutement، على خاطر انت بسطت العمليه، سهلت على recruteur كيفاش ينجم ي filtrer les appels à candidature هذوما. والاهم من هذا الكل معناها خدم design façon ياسر ياسر مزيانه. donc عرفنا بروحك ومن بعد نعملوا démo على ال plateforme. اني محمد امين نوار، troisième année audiovisuel، donc قريت في ال Beaux-Arts، هذاك علاش باش تلقاها شوية artistique ال plateforme، ان شاء الله تعجبكم. و directement نحكيو معناتها على ال plateforme، كيفاش باش تسهل لك باش تلقى خدمه، ولا كيفاش باش تسهل لك تلقى انسان يخدم لك حاجة من غير ما تقعد تتعب فيك ال CV ات وتدخل بعضك donc bouton بركة توا. انا باش نوري، مش انت عارف روحك. عرفتي، bon. عرفتي، يعني troisième année نقرا audiovisuel. شوف، انا باش نوريكم زوز حاجات توا بالرسمي عملت عليهم كيف. donc اول حاجة لهنا، شوفوا معايا الفيانه نتاع ال plateforme في حد نفسها، وكيفاش معناها كيفاش ال designer لهنا اختار انه يصور ال design بيديه وما يمشيش فك مع l'IA ومع التكنولوجيا. قال لك لا، انا باش نصور شارع حبيب بورقيبه، انا باش نلونه، باش يعطي touche artistique et spéciale لل partie UX UI في ال plateforme. وهذه حاجة عجبتني برشا برشا وشخت عليها معناها، وحسيت بالرسمي اللي فما برشا عباد عندهم مواهب كبيرة برشا ماهيش معروفة والعباد ما شفتهاش. هذه ال plateforme، donc اول ما تدخل ال plateforme هذه، تعمل ال inscription نتاعك، باش تلقى ال portfolio نتاعك هذايا اللي فيه العباد اللي حكيت معاهم، فيه الشركات اللي عندك انت، خاطر تنجم يكون عندك اكثر من شركه، وفيه l'appel à candidature. شوف معايا الفازة هذيا. انت اليوم هنا مثلا في l'offre هذا اللي صبوا، فما 63 واحد postulé. postulé على الخدمه. لا، الحاجة الطيارة لهنا انه l'IA automatiquement يعمل ال classification تاع العباد هذوما selon plusieurs critères، حسب العبد شنو صب، les informations اللي حطهم، ال CV نتاعو، كل شيء. donc هذا هنا en tant que انت recruteur، ويعطيك الفلتروات هذوما باش ترى العباد l'accepté وال consulté وال en attente وجماعه rejeté من غير ما نحلوه. D'accord. ان شاء الله في. الحاجة الثانية زاد اللي عجبتني برشا في ال plateforme هذيا، انه اليوم يقول قايل معناها انت ايش تخدم؟ يقول لك انا نلوج على خدمه. اي، هل تلويج على خدمة ولات خدمة اليوم مع محمد امين ومع فريناس؟ تلويج على خدمة ولا خدمه؟ علاش؟ على خاطر هو قرر بعد ما انت لهنا ت postuler وتحط معناها هنا باش ندخل en tant que candidature، انا candidat، بعد ما انت تحط معناها ال poste نتاعك ولا شنو تلوج، زاد لهنا عندك الحق تهبط les skills نتاعك، شنو les options اللي انت تنجم تعملها، كيما مثلا هذايا يصنع les thumbnails. معناها les images نتاع اليوتيوب هذوما thumbnails ب 100 دينار، معناها يصنع لك حاجات هنا. انت بيدك كان عندك اي مهارات، عندك اي حاجات، تنجم تجي تحطهم. designer هذايا جاي حط التصاميم نتاعو وال style اللي هو يصمم بيه والفازات نتاعو الكل وكل شيء، ونجم انا directement ندخل معاهم contact، نحل ال profil نتاعو، نشوف ال design نتاعو، ونبعث له زاده لهنا SMS ولا نبعث له message، ندخل en contact direct معاه من وسط ال plateforme هذايا. donc اش نقول له؟ مرحبا بيك مثلا، مرحبا بيك، انا عزام وانتي على المباشر مثلا. Donc هذا ال designer باش يوصل les SMS، يجاوبني، كيف فما poste نحكي معاه. لهنا نجم نشوف les autres معناها les offres d'emploi الكل نجم نشوفهم لهنا. وعجبتني حاجة ياسر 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 مزيانه اللي هي ال pointage. منين نلقاها ال pointage؟ Mon profil هاك. اش قال لك؟ قال لك يا خويا انت كل جمعه، كل جمعه تجي لهنا وت cliquer على ال bouton هذا، ت pointer اللي انت عندك، اللي انت disponible. منين جاتك الفكرة نتاع pointage هذه؟ جاتني من site اسمه Kontra. Kontra هو site نتاع freelance، نتاع خدمة البرا. Donc عجبني ال concept نتاعهم، قلت tiens نحطه في الفريناس. Donc احنا ايش نعملوا ديما؟ اكيد قبل ما تعمل plateforme تمشي تلوج شنو فما في العالم، وتحاول تجيب اي حاجة مزيانه تحطها في تونس معناتها، وتحاول ديما تحسن. باهي، donc هذه كانت plateforme فريناس، انا عملت عليها كيف. انتم زاده اذا كان تراو رواحكم معناها تستحقوا ال service هذايا، que ce soit des entreprises والا تلوجوا على خدمه، انا نرى شجعوا ال produit التونسي، شجعوا الافكار التونسيه. ونخلي لك انت الكلمة لهنا كان تحب تعطي هكا اكثر معلومات على قديش عندك تخدم فيها، شكون معاك، شنو تتمنى، شنو تحب توصل معناها بالحكاية هذه. احنا نحبوا نوصلوا نخلي ال processus باش تلقى خدمة حلوه. علاش؟ مش معناتها باهيه، مش حاجة انك تفد منها انك باش تحاول تلقى خدمه. donc تلقى plateforme تعاونك تعمل CV، تعاونك يعني تحط skills نتاعك وتعمل لك portfolio في seconde باش تولي تكون visible للناس. donc وحتى ال recruteurs نحاول باش نعمل لهم plateforme تخليك سهلة برشا باش تلقى شكون يخدم لك الحاجة نتاعك. بالاخص جماعة l'e-commerce ولا les agences ديما يلوج على des freelancers ولا ناس تخدم وعندهم مشكلة في الحكاية هذه. donc نحاول احنا نسهلوا، يعني نعملوا نخلقوا écosystème سهلوا به. قبل معناتها ايش باش نحكي يا اخي؟ نحب نعطي خليني نسالك انا، خليني نسالك قبل dédicace. خليني نسالك انا، شنو ال business model؟ كيفاش تصوروا الفلوس لهنا؟ توا 0 مليم هي، خاطرش احنا بالطبيعة نحبوا العباد تجرب plateforme عام كامل وتعمل عليها جو. والله يا جماعة برافو. والله يا جماعة المبدا نتاع 0 مليم هذايا راهو système ياسر ناجح في ال démarrage نتاع النوع هذا نتاع ال business. راهو مش ديما يلزم تقول ليه تو نعمل compte ب 10000 وب 5000 و 2000 فرنك. يا خويا سيب، خلي العباد اعمل traction. راهو ساعات ال traction يكون اهم حتى من ال chiffre d'affaires اللي انت تعملهم. صحيح ولا؟ bien sûr. هو bon جماعة اللي باش يبوستيليو على خدمه، واحد يلوج في خدمة تقول له خلصني، زاد تحسها درا كيفاش. هو يلوج في خدمة تقول له خلصني، déjà احنا ال concept هذايا تحسه غير logique شويه. mais les entreprises اللي عندهم برشا charges نتاع recrutement هما الحقيقة بطبيعتهم يساعدهم اكثر انهم يخلصوا، يساعدهم ديما ال plateforme تكبر وعندهم ديما service ما خير. mais توا هو بالطبيعة بلاش les entreprises كبار ولا صغار، PME ولا بالطبيعة ال startup، هذوكم ديما gratuit، خاطر كيف كيف startup باش تخدم واحد في الفيل معناتها في الشهر، فمش عارف تقول لها خلصني. donc كيش نحكيو business model، ما نعرفش، نحب ديما نحب نشكر الساعة اللي معايا، خاطر شي من بكري قلت لي شنو باش تحكي dédicace. نحب نشكر الياس designer اللي برافو الياس، برافو، يعطيك الصحة. ال marketeur اللي هو خويا و développeur اللي هو صاحبي. الحقيقة ديما العلاقات خوك وصاحبك شو اسمه؟ بسام خويا، بسام نوار، وشحاته ال développeur اللي معايا في ال côté AI. معناتها كي CV score، كيفاش انت معناتها تلقى خدمة في فريناس basé برشا على ال score اللي باش لك ال AI اللي خدمة ال développeur، معناتها باش يخلي كل واحد ياخذ حقه وما يخلي حتى حد يتظلم. و déjà هذايا مفسرينها كل déjà لهنا، خاطر شيء مهم برشا، سامحني حسين، مهم برشا باش تفهم انت كيفاش تلقى خدمة في فريناس، انك تفهم ال logique نتاع ال plateforme باش تلقى عندك score مزيان. هذا كله مفسرينه في ال page هذيا باش تعرف اللي راه ال cover letter يزيدك 15 points، واللي راه ال CV نتاعك وال expérience وشنو عملت قبل يزيدك برشا بوانات. donc هذا كله مفسر. ولهنا انا كان نحب نعمل CV زاد نجم نعمل CV، معناها تعاونوني باش نعمل CV هكاك ولا؟ هو c'est bon، بعث لي ال message توا ال développeur قال لي لانساها publique. قلت له واني OK، اما هي توا directement. هي منين؟ منين؟ هي bon كي تمشي تبوستيلي على خدمه، باش تبوستيلي على الخدمة هذه باش تلقى تحط les CV نتاعك اللي عندك الكل ولا تحط CV spécifique لل plateforme. احنا باش نزيدوكم bouton لهنا باش نقول لك ب clic بركة تعمل CV personnalisé للخدمة هذيك. لا خاطرش ال CV personnalisé حاجة مهمه. هاي باهي باهي باهي. فما donc ان شاء الله عجبتكم. يا سيدي merci beaucoup. انا نقول لك يعطيك الصحه، فرحان ياسر معناها بحضورك بحذايا ساعه، وفرحان ياسر بال qualité نتاع ال produit والفيانه وال concentration في انك تخرج produit كيما هكا، surtout اللي راهو حكى لي معناها juste في ال7 شهور اللي فاتوا اكثر من 6000 شخص قيد وعندهم des comptes لهنا. mais انا من الفيديو هذايا نحب ندعو كل اصحاب الشركات انهم يستعملوا ال plateforme ويعملوا معناها يبوستوليو les offres d'emploi نتاعهم غاديكا. وزاد حتى كان ما يحبش يبوستولي ينجم يكونتاكتي les jeunes اللي موجودين لهنا وعندهم des services ياسر محلاهم باش ينجم يتعامل معاهم ويخلص ويخلص معاهم. merci beaucoup محمد امين اللي جيت بحذايا. ان شاء الله الفيديو هذايا يعاونك ويعاون الشركة ويعاون les jeunes انهم يوقفوا المشروع على هذا الساقيه. وان شاء الله انا وياك نكونوا سبب في انه à travers ال plateforme هذيا برشا عباد لقات خدمة ولا لقات حتى مدخول، اللي هي حاجة تفرحني برشا ونتصور زادت تفرحك انت برشا. اهم حاجة هي مش خاص، ان شاء الله ربي ييسر. كلمة اخيرة قبل ما نقصوا؟ شهية طيبة و merci beaucoup، ان شاء الله معناتها عجبهم الفيديو. ان شاء الله، ان شاء الله. عايشك، merci beaucoup، يعطيك الصحه. سلامه. سلامه.